الحدث الابرز حاليا ان قطر منعت مواطنينها من اداء فريضه الحج هاي السنه. انا عن نفسي غير مصدوم من هاي الخطوه ابدا، شيء متوقع. بقول لكم ليش. يمكن حتى انتم شفتوا كم فيديو طلع، يعني واحد يقول انا انسحبت من العمره حصلت مضايقات، وواحد تكلم قال والله بطايق البنك ما تسحب وما ادري كيف. الحمد لله الحمد لله ان كان في مواطنين قطريين هناك وكانوا مصورين الوضع ده كان يمشي وايد زين ولا الامور سهلت، اللهم لك الحمد. يعني هاي الفتره اعطوهم جرعه التخويف هذه وسكتوا عنهم يعني، وردوا مره ثانيه عن طريق البوق الكبير المتقاعد اللي تو راد يعني بارت تايم، شو اسمه هو، غانم السليطي، عطاهم جرعه تخويف جديده في المسلسل ماله. شو كان يقول السليطي في المسلسل ماله؟ يقول انا قريت تغريده لاحد مواطنين الدول المقاطعه او انه اذا شاف اي قطري بقتله. انا ليش اروح احج السنه؟ يمكن اروح من شي سهلي. يا ريال هاي رمسه توحه. بعدين ليش طلعت الفيديو قبل قرار منع الحج بيومين؟ ليش؟ عن ابو مستر سليطي، انتم خلصتوا عيش السعوديه كله ونفختوا بطونكم منه، والناس كانت فاتحت لكم دائما قلوبها قبل ايديها، شبعنا الحين تختلف المعامله؟ اساسا احنا ما عندنا مشكله ويا الشعب القطري، المشكله مع حكومه الليجو اللي هناك بس، هي اساس الخلاف ويا حكومه الليجو اللي هناك، حكومه الليجو اللي كل يوم لها لون ومجسم شكل بس يعني، ولا الشعب القطري دائما مرحب فيه يعني. بعدين انا ما الومك تقول هالكلام يعني، انت متاثر وخايف من تغريده، ما الومك يعني، دام وزير اعلامكم ما استحى وطلع قال ان وكاله الانباء مخترقه بايفون، فما الومك اذا انت خايف من تهديد بتغريده يعني، ما الومك يعني. وانا شاي قريت في تويتر، شو الكلام هذا ابوي بارك الله فيك، شو المسخره هاي؟ خلصوا من جرعه السليطي المتهالكه، بدا عاد شو التأجيج على مستوى اعلامي. طلع لك كرشه البطريق عبد الله العذبه قال يا خادم الحرمين نحن لا نرضى ان يمنع القطريين في عهدك، منو منعكم الزين؟ منو قال لكم لا تيون؟ منو قال لكم؟ لا اله الا الله عز هايمر، قاتل الله يقط الحمير، يعني امسات هو في الليل مناشد خادم الحرمين وثاني يوم الصبح هم مانعين الحملات انها تصير. كابتن روح غير البوصله، روح ناشد طبابيخ الوجبه اللي هناك اللي في جدر الوجبه، هم اللي منعوكم مو بالسعوديه. تحي شوف فيك محتشر الطالب وتناشد ما شاء الله وشال البيرق. لا تناشد خادم الحرمين، يلا راونا عضلاتك وسير هناك وناشدهم، قول لهم بحج السنه، يلا راونا فتحه الصدر هاي هناك. شو فهذا لهم كانوا شغالين بالبدايه يعني، شوي شوي يدرجوا لهم جرعات تخويفيه، شوي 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 الين يوصلون شو قرار منع الحملات انها تصير الحج. وهذا له اهداف ثانيه، مو بلا تعالوا ومنعهم الحج، لا لا لا، يرسمون على شيء ثاني. جماعه ابوي الحين قاموا يدندنون على نغمه ايران قبل سنتين، النغمه الاوليه، ايوه نحن يا مجتمع دولي زخينا شعبنا عن يروح الحج، نخاف عليهم وعلى سلامتهم، فيا ليت انت تكون لكم الوصايه على الحرمين، تخسون وتهبون ثم تعقبون. اوكي ما عليكم انتم من هالخربطان، نحن نناشد ونحن خايفين، لا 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 ما عليك انت من هالخريط كله هذا. ايران ووكيلها بالانابه في المنطقه سبحان الله كانهم راضعين من ضرع حماره وحده، وهدفهم واحد تدويل الحرمين ويخسون طبعا. يعني اذا الشعب الايراني يدخل الحرمين امن ولا يشكي باس ولا يشكي ضر، وهذا اول شيء بفضل رب العالمين وفضل خادم الحرمين ورعايته وفضل الشعب السعودي المضياف والاصيل. تبى تقنعني انهم بيضرون الشعب القطري؟ صح انتوا حرمسه؟ فانا اقول لكم خبتم وخابت مساعيكم وكان غيركم اشطر. تعرفوا ايه اللي قاعدين انتم تدندنون على ربابتهم كانوا قبلكم هم، وكان غيركم اشطر اقول لكم انا. زين فهذه المحاولات هذه انسوها شوي، انسوها. هذاك بلد الله الامين وبيت الله الحرام اللي الرحمن من فوق سابع سماه اختص له من عباده ال سعود لحمايته ولعنايته ولخدمته وللعنايه بحجاج وضيوف الرحمن. وهالكلام مو بشهادتين، شهاده جميع المسلمين، وهالكلام طول بعماركم بشهاده جميع المسلمين من اقصاها لدناها، الكل يشهد ويشيد بجهود الحكومه السعوديه، الله يجزاهم عنا المسلمين والحرمين كل خير. واذا كان في راسكم موال ثاني ابوي عندكم طهران، سيروا حجوا في طهران وفكونا من شركم. واذا ما تبون تسيرون طهران هناك تحجون، تراهم بعد الجماعه موفرين عليكم، حاطين لكم صوره اردوغان هاش كبرها على شكل مجسم، حجوا لها بعد، حاطين لكم روحوا هناك وزوروا وسجلوا تواقيع، ما مقصرين بعد. وخلوا عبد الله العذبه هناك حق رمي الجمرات. والسموحه عاد يا متابعين على طاله، كان طولنا عليكم زين، اسمحوا لنا بنصير نصلي الحين موسم صلاه، اسمحوا لنا على طاله وايد اهدرنا، يلا مع السلامه. اوس.